السلام عليكم، هلا والله بالشباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ طبعا 70 يوم صار لي انا ما منزل مقطع ببجي على القناة، والقناة يعني هاملها لدرجة بسبب انه انتم عندكم دراسة وانا عندي دراسة، فما اريد هذا الشيء لهينه، والله يوفق الجميع ان شاء الله. فاليوم رجعت لكم بلقطات مستودع، الله شاهد علي بكل لحظة تمر علي انتم ببالي، وان شاء الله نقدر نقول هاي الرجعة، وكل خميس او جمعة راح اكون لكم مقطع على القناة، فاذا ماكو مقطع فتعذروني، فما راح اطول عليكم اكثر. لايك واشتراك، خلينا نرجع التفاعل مثل قبل وبس. مشاهدة لا والله استحي اقول مشاهدة ممتعة لان اللقطات جدا جدا عادية. Killed! Cover me! Someone has been here. Enemy down! Target down! Great! You're about to win! The blue team is about to win! Killed! First point for the red team! Watch out! Enemy down! Enemy down! Enemy down! Target down! ونقدر نقول هنا وصلنا لنهاية المقطع. طبعا المقطع كان جدا جدا تسليك بسبب تعرفون الدراسة وشي، وان شاء الله راجع لكم بالمحتوى جديد وحلو. بصراحة عاجبني والله اسولف وياكم، بس اسوي بثوث مباشرة، قليل يجون عليها من اصل 8200 متابع ما شاء الله، ما يجون غير بس 16 او 19 واحد، فمو هذا عدد المتابعين اللي ببالي. وعسى تكرهوا شيء فهو خير لكم. وبس، كان اخوكم علي من قناة علي هاربور، اشوفكم مقطع جاي، مع السلامة.